انت شغال من بدري كده الشغلانه دي؟ 5 سنين يا باشا. وايه يا عم انت؟ هم يا معلم خد اخش نظافه لو عشان السمنت شارب في ودان. اول مره اشوف الشغل ده. ده شغل حديث يا باشا 24 سنه 24. هي الحلاقه بتاعتها ده؟ امال ايه؟ ده انت السمنت طالع من راسك يكفي سقف. وايه يا عم انت؟ تمام كويس؟ السلام عليكم. وعليكم السلام يا عم. يا معلم انت هتعلم؟ اه باذن الله. اقعد هنا ما تتكلمش بقى المعلم. انا المعلم هنا. اقعد هنا دور. يا عم ايه يا عم انت بتحلل انا ما كنت انا يا ود حلاوه انت هتشوف يا مش عارف ايه ده يا ابو ده. اه صح عليك يا اسطى. Oh.